السلام عليكم، معكم حميد ايكونوميست. في هذا الفيديو الجديد ان شاء الله غادي نحاولوا نبداو البروغرام ديال الماده ديال ليكونومي جينيرال. دونك غادي نبداو باول درس اللي هو لو مارشي. دونك بالنسبه لو مارشي، دونك شنو هو لو مارشي؟ هو السوق، يعني لو مارشي هو السوق. دونك بالنسبه لو مارشي سي ان ليو، يعني دونك اول حاجه خصك تعرف هي الديفينيسيون ديال لو مارشي. دونك سي ان ليو، دونك يعني فاش نقول سي ان ليو يعني واحد ليسباس جيوغرافيك. دونك ميمكنش نبيعو ونشريو في السماء، خصنا نبيعو ونشريو في الارض. دونك هذا كيتسمى lieu de rencontre entre les offreurs et les demandeurs. Donc, je connais les offreurs. Les offreurs هما les vendeurs. يعني دوك الناس اللي كيبيعوا كيتسموا لي فوندور او بيان كيتسمى لوفر. يعني غتبقى تسمى كلمه اوفر. يعني شنو هو؟ دونك كتبقى تسمى كلمه اوفر. شنو هو لوفر؟ هو داك السيد اللي بغى يبيع. دونك بالنسبه لي دوموندور ولا كيتسموا لي زاشتور. يعني شكون هما لي زاشتور ولا كيتسمى لا دوموند. يعني كيتسموا لي زاشتور باردون ولا كيتسموا لي دوموندور، والاخرين اللي بغا يبيعوا كيتسموا لي فوندور ولا كيتسموا لي زوفرور. يعني شنو هو السوق؟ دونك السوق هو واحد المكان كيتلاقاو فيه واحد الناس بغا يبيعوا مع واحد الناس كيشريو. يعني واحد الناس بغا يبيعوا كيتسموا لي فوندور او بيان لي زوفرور، ودوك الناس اللي كيشريو كيتسموا لي دوموندور. يعني شنو هو السوق؟ سي ان ليو دو رونكونتر اونتر لوفر اي لا دوموند. entre l'offre، donc شكون هو l'offre؟ هو هادو، ولا دوموند هما دوك الناس اللي بغاو يشريو. دونك كنظن ديفينيسيون واضحه. شنو هو لو مارشي؟ نعاود. دونك سي ان ليو دو رونكونتر اونتر لوفر اي لا دوموند. هادي اول حاجه دونك خصك تعرف. بالنسبه لي كومبوزونت، يعني هاد السوق هذا اللي حنا كنهضروا عليه راه ما يمكنش يكونوا اللي ما كانوش ثلاثه الحوايج. يعني خاص يكونوا هاد ثلاثه الحوايج باش نهضر على سوق. هاد ثلاثه الحوايج اللي الا ما كانوش ما يمكنش نهضر على سوق كيتسموا لي كومبوزونت. يعني شنو هو؟ دونك اش كنقصد بكلمه كومبوزونت؟ هما دوك يعني هادوك الحوايج اللي الا ما كانوش ما يمكنش نهضر اصلا على سوق. يعني شكون هما لوفر، لا دوموند اي لو بري. يعني شكون هو لوفر؟ يعني هاد لي كومبوزونت هادو راه الا ما توفرش فيهم غير شي واحد ما يمكنش نهضر على السوق. يعني مثلا نقدر دابا انا مع هاد السيد هذا نخلق سوق. يعني شنو خصو يكون؟ خصو يكون واحد السيد بغا يبيع. هذاك السيد اللي بغا يبيع دونك كنسميوه لوفر، هو داك الفوندور. وخاص يكون واحد السيد بغا يشري كيتسمى لا دوموند او بيان لاشتور. وخاصها تكون واحد لا كونتر بارتي. يعني شنو هي لا كونتر بارتي؟ يعني اشنو كيعطي لا دوموند؟ اللوفر. فهموا معايا مزيان. شكون هو لا دوموند؟ هو داك السيد اللي شرا. لوفر هو داك السيد اللي باع. نعطيكم مثال. مثلا انا بعت لهاد السيد كالكيلاتريس، يعني انا اللي بعت هو لوفر. هذاك السيد اللي شرا من عندي هاد كالكيلاتريس هو لا دوموند. ولكن انا واش غنعطيه كالكيلاتريس وغيمشي؟ ما يمكنش. غنعطيه كالكيلاتريس غيعطيني شي حاجه، غيعطيني مثلا 10 دراهم. هذيك 10 دراهم كتسمى لو بري. دونك شنو هو لو بري؟ لو بري سي لا كونتر بارتي. يعني اشنو كيعطي لا دوموند لوفر. يعني هذيك الحاجه اللي كيعطي داك السيد اللي شرا لداك السيد اللي باع كتسمى لو بري. دونك علاش قلت لكم ان بالنسبه لو بري غادي يبقى يتبدل؟ لحقاش فاش غادي نشوفوا لي تيب د مارشي، لحقاش ما عنديش غير نوع واحد ديال لو مارشي، كاين عندي دونك 4 تيب د مارشي. هذاك لو بري باردون هذاك لو بري غادي يبقى يتبدل من سوق لسوق. يعني حنا غنشوفوا. دونك انا غنشرح لكم كيفاش ان دونك نتوما بور لو مومون دونك خصكم تعرفوا ان لو مارشي سي ان ليو دو رونكونتر اونتر لوفر اي لا دوموند. خصكم تعرفوا ان لي كومبوزونت دان مارشي كاينين ثلاثه: لوفر، لا دوموند، بري. دونك شنو كنقصد بلي كومبوزونت؟ دونك بالنسبه لي كومبوزونت هما دوك العناصر. يعني الا ما كانش واحد من هاد الثلاثه، الا ما توفرش غير واحد من هاد الثلاثه، دونك ما كنهضرش على سوق. يعني باش نهضر على سوق خاصو يكون واحد بغا يبيع تيتسمى لوفر، وخاصو يكون واحد بغا يشري دونك كيتسمى لا دوموند، وخاصها تكون واحد لا كونتر بارتي. دونك يعني انا فاش غنبيع لك ولا غنشري من عندك دونك هنا غتعطيني واحد لا كونتر بارتي. يعني هي اشنو كيعطي لا دوموند؟ لوفر. يعني داك السيد اللي شرا باردون داك السيد اللي شرا اشنو غيعطي لداك السيد اللي باع. دونك هذه كتسمى لو بري. دونك هادشي بالنسبه لي كومبوزونت دو مارشي. دونك بالنسبه لي لوا باردون يعني بالنسبه لي لوا هاد السوق هذا، دونك هاد السوق هذا اللي كنهضروا عليه حنا، يعني كاين قوانين، كاين واحد القوانين تيحكموا السوق.
يعني ما يمكنش السوق غير عشوائي، كاين قوانين كيحكموا السوق. هذوك القوانين في الدرس ديال لو مارشي كيتسموا لي لوا. يعني بالنسبه لي لوا كاين لا لوا د لوفر ولا لوا د لا دوموند. يعني كاين واحد لا لوا د لوفر، يعني هاد لا لوا د لوفر يعني دونك لي فوندور هذا خاص بلي زاشتور. كاين واحد القانون كيحكم داك السيد اللي كيبيع. يعني هذاك السيد اللي كيبيع كاين واحد القانون كيحكمو في السوق كيتسمى لا لوا د لوفر. وبالنسبه لا لوا د لا دوموند يعني هذاك السيد عاوتاني داك السيد اللي بغى يبيع كاين واحد القانون كيحكمو كيتسمى لا لوا د لوفر. وهذاك السيد اللي بغى يشري كاين واحد القانون عاوتاني تيحكمو كيتسمى لا لوا دو لا دوموند. ولا كيحكم داك السيد اللي كيبيع. يعني هاد لا لوا د لوفر يعني باش خاص بدوك الناس اللي كيبيعوا. يعني هذا خاص باش لي فوندور. يعني دوك الناس اللي كيبيعوا كاين واحد القانون كيحكمهم كيتسمى لا لوا د لوفر. انا غنشرح لكم شنو هو. وبالنسبه عاوتاني لدوك الناس اللي كيشريو يعني دوك الناس اللي كيشريو او بيان لي زاشتور ولا لي دوموندور كاين واحد القانون كيحكمهم. يعني هنا يعني لاحظوا معايا ان بالنسبه هذاك اللي كيبيع حاكموا واحد القانون وداك السيد حاكموا واحد القانون اللي بغى يشري. دونك هنا كنهضر على واحد لو مارشي اللي هو السوق. دونك بالنسبه لا لوا د لوفر دونك شنو هو لا لوا د لوفر؟ دونك شنو هو لا لوا د لوفر؟ كنشوف لا غولاسيون دونك كنشوف لا غولاسيون اونتر لوفر اي لو بري. يعني كنشوف لا غولاسيون اونتر لوفر اي لو بري. دونك شوفوا معايا كنشوف لا غولاسيون اونتر لو بري اي لوفر. دونك لوفر دونك رمز لي او دونك لوفر يعني كنشوف العلاقه بين البري وداك السيد اللي بغى يبيع. يعني ديما فاش نبغي نهضر بلا لوا د لوفر كنهضر اون طونك فوندور. يعني كنهضر بصيفتي بائع. يعني ديما فاش نبغي نهضر بلا لوا د لوفر كنهضر بصيفتي انا بغا نبيع، ما تهضرش اللي بغا يشري. دونك فداك حتى لا لوا د لا دوموند بالنسبه لا لوا د لوفر كنهضر بصيفتي بائع. دونك لورسكو لو بري اوغمونت l'offre augmente. يعني هذا هو لا لوا د لوفر. يعني lorsque le prix augmente l'offre augmente. يعني فاش كيتزاد الثمن في السوق هذوك الناس اللي تيبغيو يبيعوا تيكثروا. يعني هذا هو لا لوا د لوفر. يعني انا مثلا بغا نبيع شي حاجه دونك ما كنمشي نديها للسوق حتى كيتزاد الثمن. يعني فاش كيتزاد البري يعني فاش كيتزاد الثمن ديال دوك لي بيان هذوك الناس اللي بغاو يبيعوا تيكثروا. والعكس لورسكو لو بري بيس يعني لورسكو لو بري بيس لوفر بيس. يعني لا لوا د لوفر واضح. يعني شنو كيقيس ليا؟ دونك تيشوف ليا لا غولاسيون اونتر لو بري اي لوفر. يعني فاش الثمن كيتزاد في السوق يعني الثمن فاش كيطلع للسوق دونك الثمن. نعطيكم مثال بالعيد. مثلا بالعيد دابا دوك الناس مثلا اللي شادين دوك الكسيبه مثلا امتى غيديو مثلا ديك الكسيبه ديالهم للسوق؟ دونك كيديو ديك الكسيبه حتى كيتزاد الثمن. يعني فاش كيتزاد الثمن هذوك الناس اللي بغا يبيعوا تتلقاهم كثار. هي هذه واضحه. لورسكو لو بري اوغمونت لوفر اوغمونت. يعني شنو هو لا لوا اللي كنديكاجي من هنا؟ ان لو بري دونك لو بري varie dans le même sens que l'offre. يعني كيطلعوا بجوج ولا كينزلوا بجوج. كيطلعوا بجوج ولا كينزلوا بجوج. Le prix varie dans le même sens que l'offre. يعني شنو هو لا لوا د لوفر؟ دونك لا لوا د لوفر كنهضر بصيفتي بائع. يعني دوك الناس اللي كيبيعوا كيكثروا ولا كيتزادوا فاش كيتزاد السوق. يعني انت فاش تبقى تسمع لا لوا د لوفر غتقول ليه لورسكو لو بري اوغمونت لوفر اوغمونت. دونك هنا انا عطيتكم مثال باش بالعيد. يعني دوك الناس قلت لكم اللي بغا يبيعوا كسيبه حتى كيتزاد الثمن يعني حتى كيطلع الثمن في السوق عاد كيمشيو يبيعوا. يعني حتى كيتزاد الثمن عاد كيمشيو يبيعوا. بالنسبه لا لوا د لا دوموند شنو هو لا لوا د لا دوموند؟ لا لوا د لا دوموند كنهضر بصيفتي بغا نشري. يعني كنهضر بصيفتي بغا نشري. دونك هنا يعني كنهضر بصيفتي اشتور. دونك يعني شنو هو لا لوا د لا دوموند؟ كيشوف ليا لا غولاسيون اونتر لو بري اي لا دوموند. دونك لا دوموند رمز لها بهذا الرمز. يعني بالنسبه لا لوا د لوفر يعني كيشوف ليا لا غولاسيون اونتر لو بري اي لوفر. وبالنسبه لا لوا د لا دوموند كيشوف ليا لا غولاسيون entre le prix et la demande. Lorsque le prix augmente,
لا دوموند باس. يعني هذه باينه. يعني هنا حنا مثلا انا كنهضر بالسيفتي كونسوماتور، انا مثلا فاش غادي نلقى ان هذا الماركور تزاد في الثمن ما غاديش نشريه. يعني فاش كيتزاد الثمن، دوك لاحظوا معايا فاش كيتزاد الثمن دوك الناس اللي بغا يبيعوا تيكثروا. هانتوما شوفوا معايا، دوك فاش كيتزاد الثمن دوك الناس اللي بغا يبيعوا تيكثروا، ولكن دوك الناس اللي بغا يشريو تيقلالوا. هذا هو لا لوا دو لوفر ولا لوا دو لا دوموند. دونك فاش كيتزاد الثمن دوك الناس اللي بغا يبيعوا تيكثروا، ودوك الناس اللي كيشريو كيقلوا. مثلا انا هذا الماركور كان ب2 دراهم ولا ب4 دراهم، كنت نشري 4 غنولي نشريها 2. دونك يعني فاش كيطلع البخي كينزل الدوموند، وفاش كينزل البخي كيطلع الدوموند. يعني lorsque le prix augmente la demande baisse, mais lorsque le prix baisse la demande augmente. يعني انا فاش كيتزاد الثمن ما كندومونديش، ولكن فاش كينقص الثمن كيدوموند. يعني دوك الناس اللي كيشريو راه كيتسناو حتى كينزل الثمن عاد تيمشيو يشريو. يعني هذا بالنسبه لا لوا دو دوموند. دونك شنو تنقول؟ يعني لا لوا اللي كنديجاجي بحال هذا ان لو بري varie dans le même, donc le sens contraire que la demande. كيطلع هذا donc le prix varie dans le sens contraire que la demande. donc كيطلع هذا كينزل هذا، يعني كيطلع هذا كينزل هذا. يعني هذه بالنسبه لي لوا. دونك بالنسبه لي لوا دونك كاين لا لوا د لوفر ولا لوا د لا دوموند. دونك بالنسبه لا لوا د لوفر يعني كنشوف لا ريلاسيون اونتر لو بري اي لوفر. قلنا فاش كيطلع البخي كيطلع لوفر، يعني فاش كيتزاد الثمن دوك الناس اللي بغا يبيعوا تيكثروا، ولكن فاش كيتزاد الثمن دوك الناس اللي بغا يشريو دونك كيقلالوا. دونك هذه بالنسبه لا لوا د لوفر. دونك غادي نعطيكم واحد لا فورميل جامعه لا لوا د لوفر ولا لوا د لا دوموند. دونك شوف غندير هنايا بخي، دونك غندير دوموند وغندير لوفر. يعني هنا جامعه، دونك جامعه بثلاثه. شنو قلت لكم؟ فاش كيتزاد الثمن donc lorsque le prix augmente la demande baisse mais l'offre augmente. يعني فاش كيتزاد الثمن شكون هما هادو؟ هما دوك الناس اللي بغا يشريو، هادو هما دوك الناس اللي بغا يبيعوا. يعني فاش كيتزاد الثمن يعني هاد الماركور هذا فاش كيغلى، فاش كيغلى هادوك الناس اللي بغا يشريو كيقلالو، ولكن دوك الناس اللي تيبيعوا تيكثروا. واضحه؟ دونك هنا بالنسبه lorsque le prix baisse la demande augmente mais l'offre baisse. يعني فاش كينزل البخي دونك فاش كينزل البخي يعني هذا الماركور هذا كان ب2 دراهم ولا بدرهم، هذوك الناس اللي تيشريو تيكثروا، ولكن دوك الناس اللي تيبيعوا تيقلالوا، لحقاش داك السيد اللي تيبيع ما كيبغي يبيع ديك السلعه ديالو حتى كيطلع الثمن. يعني حتى كيطلع الثمن عاد داك السيد تيبغي يبيع. اما فاش كينزل الثمن في السوق هذوك الناس تيبيعوا تيقلالوا. دونك تنظن راني دونك تنظن بالنسبه لا لوا د لوفر ولا لوا د لا دوموند دونك راه واضحين. دونك بالنسبه هذه لا فورميل جينيرال ديالهم بجوج ان لو بري دونك عطيتكم هنا لا ريلاسيون اونتر بري دوموند اي لوفر. دونك هذه واحد لا فورميل لي جينيرال جامع. بالنسبه لي تيب دو مارشي دونك لي تيب دو مارشي كاين 4. كاين مارشي لي بيان سيرفيس، دونك انا حطيتهم لكم في الشيما. دونك كاين مارشي لي بيان سيرفيس، كاين مارشي دو ترافاي، مارشي دو كابيتال اي مارشي دو شونج. دونك بالنسبه لهاد البارتي ديال لي تيب دو مارشي دونك مهمه بزاف لحقاش على 0.5 في الوطني. يعني السؤال اللي كيتحط لكم نتوما في الوطني على لو مارشي دونك سؤال روتيني، يعني كل عام كيتعاود نفس السؤال كيتبدل غير الدوكيمون. دونك انا غنحط لكم في الاخر ديال الفيديو دونك السؤال اللي كيتحط في الوطني وكيفاش كنجاوب على السؤال. دونك بالنسبه لهاد البارتي ديال لي تيب يعني ديما كتعطاك في الوطني لو تيب دو مارشي، ايدونتيفي لو تيب دو مارشي. دونك بالنسبه لي تيب كاين 4. هادوك لي كومبوزونط اللي قلت لكم في الاول اللي هما لوفر لا دوموند اي لو بري. هاد لي كومبوزونط يعني سو سون دي كومبوزونط ديغريسيف، يعني كيبقاو يتبدلوا من تيب لتيب، يعني بحال كيبقاو ياخذوا شكل. يعني هنا كياخذوا شكل، هنا كياخذوا شكل، وهنا كياخذوا شكل، يعني كيبقاو يتبدلوا. نعطيكم مثال. دونك بالنسبه اول حاجه خصكم تعرفوا نتوما بالنسبه لي تيب هو لوبجي ايشونجي، يعني هذاك السوق اشنو كنبيعوا ونشريو فيه. مثلا لو مارشي دي بيان سيرفيس كاين لي لوبجي ايشونجي، اشنو كنبيعوا كنشريو في هذا السوق؟ لا كنبيعوا كنشريو لي بيان اي لي سيرفيس. بالنسبه للمارشي الترافاي شنو مارشي الترافاي؟ حتى هو واحد النوع ديال الاسواق، غير هو واش كنبيعوا ونشريو فيه خضره ولا لي ماركور؟ نو. دونك هذا المارشي الترافاي يعني هو واحد السوق كنبيعوا كنشريو فيه لا مين دوفر، يعني كنمشيو لا مين دوفر. دونك شنو هي لا مين دوفر؟
هي اليد العامله. يعني هذاك السوق اللي كنبيعو وكنشرو فيه اليد العامله هذاك كيتسمى مارشي دو طرافاي. انا مثلا عندي مثلا باك بلس 5 مشيت كنقلب على خدمه، هذاك كنمشي نقلب على خدمه دونك هذاك مارشي دو طرافاي ياك. لي كومبوزون راه تيكونوا ثلاثه، يعني هذا بالنسبه لمارشي دو طرافاي. دونك شنو هو مارشي دو طرافاي؟ هو واحد السوق كنبيعو وكنشرو فيه اليد العامله. كاين واحد التيب الثالث اللي هو مارشي دو كابيتون. دونك بالنسبه لمارشي دو كابيتون دونك فيه دو تيب، في مارشي انتر بونكار وفي مارشي فينونسي. شنو هو المارشي انتر بونكار؟ شوفوا من سميتو باين انتر بونكار. اونتر شنو هي انتر؟ هي اونتر لي بونك. يعني شنو هو المارشي انتر بونكار؟ هو واحد السوق دونك حتى هو واحد تيب د مارشي، ولكن اشنو كنبيعو ونشرو فيه؟ كنبيعو ونشرو فيه لي كيتسموا لي فون، ولا كيتسموا دونك لي فون هما رؤوس الاموال. يعني شنو هو المارشي انتر بونكار؟ هو واحد السوق كنبيعو وكنشرو فيه لي فون او بيان لي كابيتو. يعني بالعربيه ان لو مارشي انتر بونكار هو واحد السوق تيكون بين الابناك، يعني بين الابناك. دونك فخباركم ان بين الابناك كاين سوق، بنكه كتسلف بنكه. دونك يعني هذيك بنكه كتسلف بنكه، ها وحده عطات ووحده خدات، يعني كاين لوفر وكاين لا دوموند ولا كونتر بارتي. كما قلت لكم اشنو كيعطي لا دوموند لوفر؟ كيعطي واحد تيتسموا لي زانتيغي. دونك غنشوفوا من بعد. يعني بالنسبه للمارشي انتر بونكار شنو هو؟ دونك حتى هو واحد السوق ما كنبيعوش نشرو فيه اليد العامله ولا لي بيان، دونك كنبيعو نشرو فيه الفلوس. دونك هذا بالنسبه للمارشي دو كابيتال هو الانتر بونك. دونك كاين مارشي فينونسي. دونك بالنسبه للمارشي فينونسي ولا كيتسمى لو مارشي بورسي، كيتسمى لو مارشي بورسي. يعني البورسي جات من لا بورس، دونك جات من لا بورس. دونك ماشي لا بورس منحه البورصه، دونك بورصه الدار البيضاء. دونك البورصه دونك راك عارفين شنو هي البورصه. البورصه هي واحد السوق كنبيعو ونشريو فيه ماشي اليد العامله وماشي الفلوس وماشي لي بيان. دونك كنبيعو كنشريو فيه الاسهم. هادوك الاسهم دونك كيتسموا لي زاكسيون ولي زوبليغاسيون. دونك بالنسبه لي زاكسيون هما الاسهم، لي زوبليغاسيون هما السندات. غنشوفهم في الدرس الماجي ان شاء الله. بالنسبه للاسهم والسندات كيتجمعوا في واحد الكلمه كيتسموا لي تيتر. دونك كيتسموا لي تيتر. يعني شنو هما لي تيتر؟ هما الاسهم والسندات. يعني شنو هو لو مارشي فينونسي؟ هي البورصه. تسمع انت مارشي فينونسي هي البورصه. يعني شنو هو لو مارشي فينونسي؟ هو واحد السوق كنبيعو كنشرو فيه ماشي اليد العامله ولا هادشي، كنبيعو كنشرو فيه اسهم. وعاد كاين التيب الرابع ديال لو مارشي اللي هو مارشي دو شونج. شنو هو لو مارشي دو شونج؟ حتى هو سوق، غير هو شنو كنبيعو نشرو فيه؟ كنبيعو كنشرو فيه الدوفيز. يعني كنبيعو كنشرو فيه دوفيز. يعني شنو هو لو مارشي دو شونج؟ لو مارشي دو شونج حتى هو واحد النوع ديال الاسواق، ولكن كنبيعو كنشرو فيه دوفيز. غنعاود. دونك بالنسبه لي تيب د مارشي شحال كاينين؟ 4. كاين مارشي دو بيان سيرفيس، لوبجي ايشونجي هما لي بيان، يعني كنبيعو فيه. الا بقيتي تسمع لوبجي ايشونجي هي شنو كنبيعو تما. نعاود. بالنسبه للمارشي دو بيان سيرفيس لوبجي ايشونجي هما لي بيان. مارشي دو طرافاي شنو كنبيعو نشرو فيه؟ لا مين دوفر. بالنسبه للمارشي دو كابيتال دونك فيه جوج. انتر بونكار دونك كنبيعو كنشرو فيه. وبالنسبه للمارشي فينونسي دونك هذا كيتسمى لا بورس، يعني واحد السوق كنبيعو كنشرو فيه الاسهم والسندات اللي هما لي تيتر. وبالنسبه للتيب الرابع هو مارشي دو شونج. دونك بالنسبه للمارشي دو شونج حتى هو واحد النوع ديال الاسواق، غير هو كنبيعو كنشرو فيه الدوفيز. دونك فاش نقول الدوفيز هي العمله. بالنسبه لهاد لي تيب يعني اول حاجه خصك تعرف لي تيب بربعه. شنو هما لي تيب د مارشي؟ وعاد خصك تعرف اللي مهمه بزاف ان في هاد لي تيب هادوك لوفر ولا دوموند دو بري كيبقاو يتبدلوا. نعطيكم مثال بلو بري، يعني هذا عقلوا عليه مزيان. يعني هذاك لو بري كيبقى يتسيف، هذاك لو بري كيبقى يتسيف. يعني هنا كياخذ شكل، كيجي هنا كياخذ شكل بحال شي كاميليون بحال شي حرباء. هنا كياخذ شكل، هنا كياخذ شكل. يعني نعطيكم مثال. بالنسبه دونك انا غنكتب لكم هنا هذيك لا كونتر بارتي. دونك غنمسح هادشي لا باردون. بالنسبه لهنايا دونك نتوما باش تعقلوا على هاد البري هي لا كونتر بارتي. عقلوا عليها بحال هكا. هاد البري هي لا كونتر بارتي. اشنو كيعطي داك السيد اللي خدا يعني اللي شرا لداك السيد اللي باع. يعني بالنسبه لهنا في مارشي دو بيان سيرفيس
شريت من عندك كالكيلاتريس، شنو غتعطيني؟ غتعطيني ان بري. علاش؟ حقاش نقول هادي عندها ان بري. يعني بالنسبه للبري في مارشي بيان سيرفيس كيتسمى لو بري. بالنسبه لمارشي الترافاي واش كيتسمى لو بري؟ نعطيكم مثال بمارشي الترافاي. شنو مارشي الترافاي؟ هو مثلا انا خديت ديبلوم مشيت بغا نخدم، ياك؟ مشيت بغا نخدم، انا هو لوفر، حقاش انا هو اللي بغا نبيع اليد العامله، وهذيك الشركه اللي غتخدمني هي لا دوموند، لحقاش هي لو دوموندات على اليد العامله. يعني ردوا معايا البال. بالنسبه لمارشي الترافاي هذاك السيد لو شيرشور دومبلوا، يعني داك السيد لو شيرشور دومبلوا اللي كيقلب على خدمه راه هو لوفر، لحقاش هو اللي بغا يعطي اليد العامله. وديك لا دوموند يعني ديك الشركه اللي دوموندات عليه هي لا دوموند. انا مشيت مثلا ديت مثلا ماستر ديالي ومشيت عند واحد الشركه بغا نخدم مثلا، انا قلت لكم هو لوفر هما لا دوموند، خدمت عندهم، انا عطيتهم اليد العامله، خدمت عندهم في الشركه، شنو غيعطيوني هما؟ هذيك الحاجه اللي غيعطيوني هما في الشركه هي اللي كتسمى غنسميوها البخي. يعني اشنو غيعطيوني هما؟ غيعطيوني الصالير، يعني هنا كيتسمى لو صالير. يعني لا كونتر بارتي اشنو عطاوني هذوك الناس اللي خدموني انا؟ عطاوني صالير. يعني لاحظوا معايا ان البخي كيتبدل، هنا خدا شكل بخي. واش مثلا هذاك السيد اللي بعت لي انا كالكيلاتريس غيعطيني هو صالير؟ غيعطيني 4 دراهم، يعني كتسمى بخي. ولكن انا جيت خدمت عندك ركبت لك مثلا انستالاسيون راه غتعطيني صالير. يعني لاحظوا معايا ان البخي ها هو كيتبدل. ندوزو لهنا نشوفوا هنا عاوتاني غياخذ شكل جديد بالنسبه للمارشي انتربونكير. وهنايا يعني هادشي كامل دونك عندهم نفس. نعطيكم مثال مارشي انتربونكير. انا مثلا بنكه وهذا السيد بنكه، انا مثلا البنك الشعبي وانت التجاري وفاء بنك. شنو هو المارشي انتربونكير؟ هو واحد السوق بيناتنا، مثلا سلفتك فلوس، مثلا البنك الشعبي سلفات التجاري وفاء بنك مثلا فلوس. مثلا نعطيكم انا مثال بسيط. مشيت انا للبنكه مثلا خديت واحد الكريدي، ياك؟ خديت كريدي مثلا ديال 10000 10000 درهم خديتها من البنكه. فاش غادي نبغي نرد انا ديك 10000 درهم اشنو غنرجع معاها؟ انا مثلا عطيتيني 10000 درهم غادي نرجع لك 10000 درهم؟ نو، يعني غنرجع لك بلي زانتيغي. يعني هنا كيتسموا لي زانتيغي. يعني بالنسبه للمارشي الكابيتو هذاك لو بري كياخذ واحد الشكل، ياك؟ كيتسموا لي زانتيغي. يعني شنو هو لي زانتيغي؟ هو اشنو غيعطي داك لا دوموند لو فين داك السيد اللي شد الفلوس اشنو غيرجع مع الفلوس؟ غيرجع المونطون ديال 10000 درهم بلوس لي زانتيغي. دونك شنو هما لي زانتيغي؟ هما الفوائد. يعني بالنسبه مارشي انتربونكار والمارشي فينونسي لو بري كيتسمى لي زانتيغي. وبالنسبه للمارشي تشونج جيت مثلا انا مثلا شنو هو المارشي تشونج؟ مثلا مشيت للبازار غنصرف فلوس، مشيت للبازار عندي مثلا انا الاورو وغنصرفها في البازار. هذاك السيد اللي عنده الاورو واش لوفر ولا دوموند؟ حقاش هو اللي بغى يعطيه هو لوفر، ولا دوموند هو داك السيد مول البازار. فاش غادي يصرف لك انت شنو غيعطيك معاه؟ دونك ياخذ لك لوطو دو شونج، كيتسمى لوطو دو شونج. هادو هما اللي خصكم تعقلوا عليهم بزاف لي تيب. دونك بالنسبه لي تيب د مارشي دونك خصكم تعرفوا تفهموا مزيان ان عندي 4 ديال لي تيب. خصكم تعرفوا شنو هو لوبجي ايشونجي، يعني في هذاك السوق اشنو كنبيعو ونشريو، وشنو هي لا كونتر بارتي. يعني الشيء اللي خصكم تعرفوا بوين فينا، خصك تعرف لوبجي ايشونجي ولا كونتر بارتي. نسمع انا مثلا مارشي دو ترافاي خصني نعرف لوبجي ايشونجي شنو كنبيعو ونشريو تما، كنبيعو ونشريو السيدي اليد العامله لا ميم دوفون، ولا كونتر بارتي هي داك السيد لا شنو غيعطي الاخر؟ غيعطي صالير. يعني بالنسبه تسمع عاوتاني مارشي انتربونكار خصك تعرف ان لوبجي ايشونجي هما فلوس ولا كونتر بارتي هما لي زانتيغي. تسمع عاوتاني مارشي تشونج يعني واحد السوق كنبيعو كنشريو فيه الدوفيز ولا كونتر بارتي، يعني شنو كيعطي داك السيد اللي صرف لداك السيد مول الفلوس؟ كيعطيه لوطو دو شونج. يعني بالنسبه لهذا البخي لاحظوا معايا بالنسبه للبخي دونك ها هو كيتسيف، يعني كياخذ اشكال. هنا كياخذ شكل ديال البخي، هنا كياخذ شكل ديال زانتيغي، هنا كياخذ شكل. داكشي قلت لكم ان بالنسبه لي كومبوزونت دونك سو سون دي كومبوزونت ديغريسيف، يعني كيبقاو يتبدلوا من تيب لتيب. يعني بقات لنا واحد البارتيه قصيره ديال لي ريجيم دو مارشي وغادي نحاولوا ان شاء الله نساليو الدرس ديال لو مارشي. شفنا لي تيب د مارشي. دونك بالنسبه لي تيب د مارشي كاين 4، كاين مارشي دو بيان سيرفيس، مارشي دو ترافاي، دونك مارشي دو كابيتو اي مارشي دو شونج. دونك بالنسبه لي تيب دونك من بعد بقاو لينا لي ريجيم دو مارشي. لي ريجيم دونك كيف ما لي تيب كاين 4 حتى لي ريجيم كاين 4. دونك بالنسبه لي ريجيم دو مارشي دونك كاين مارشي مونوبول
كاين مارشي دونك كاين مارشي ديوبول، كاين مارشي اوليغوبول، وكاين مارشي دو كونكورونس بيغ بارفيت. يعني نشرح لكم شنو هو المارشي مونوبول. دونك جات من مونو واحد، يعني شنو مارشي مونوبول؟ دونك تيكون ان سول فوندور فاس ا بليزيور اشتور. فاس دونك راه كنحاول نعطي لي شيما باش ما يكون الدرس شويه قصير. دونك بالنسبه للمارشي مونوبول، واحد كيبيع وبزاف كيشريو، واحد كيبيع وبزاف كيشريو. كتلقى شركه وحده اللي كاينه في مثلا محتكره مثلا السوق، مثلا بحال مثلا الشركه ديال كوسما ديال السكر، يعني هذيك كاينه شركه وحده في المغرب. دونك هذاك مارشي مونوبول. لحقاش شنو تيقول لك في السؤال في الوطني؟ تيقول لك ايدونتيفي لو ريجيم دو مارشي، يعني كيعطيك انت واحد الدوكيمون وتيقول لك من الدوكيمون اش من ريجيم عندك، واش انت هنا ولا هنا. يعني انت الا كان عندك هذا مونوبول غتلقى شركه وحده في السوق اللي كاينه. يعني شنو مارشي مونوبول؟ ان سول فوندور، واحد كيبيع وبزاف كيشري. كتمشي شي مره للسوق كتلقى مثلا واحد اللي عنده ديك الخضره اللي بغيتي انت، واحد في السوق كامل. دونك هذاك مارشي مونوبول. دونك يعني واضحه بالنسبه لشنو هي مارشي مونوبول. دونك ان سول فوندور فاس ا بليزيور اشتور. دونك بالنسبه لمارشي ديوبول، ديو يعني دو فوندور فاس ا بليزيور اشتور، يعني تيكون جوج تيبيعوا وبزاف كيشريو. كتمشي شي مرات عاوتاني للسوق كتلقى جوج خداره اللي عندهم داكشي اللي بغيتي انت، جوج اللي كاينين في السوق. يعني هذاك تيتسمى مارشي ديوبول. دونك شنو مارشي ديوبول؟ دونك ليكزيستونس، يعني ليكزيستونس دو دو فوندور فاس ا بليزيور اشتور. يعني بالنسبه لهنا كتلقى مثلا جوج شركات اللي كيبيعوا مثلا السكر في المغرب كامل. دونك هذاك مارشي ديوبول. بالنسبه للمارشي اوليغوبول كتلقى كالك، يعني كالك فوندور فاس ا بليزيور اشتور. دونك شنو نقول كالك؟ يعني واحد لانتيغرال ليميت، يعني كتلقى محسوبين جوج. دونك الا كان واحد اللي كيبيع دونك انت راك في مونوبول، كانوا جوج اللي كيبيعوا انت راك في ديوبول، من جوج للفوق كتولي في اوليغوبول. يعني مثلا جوج مثلا باردون 3 4 5 6 10، يعني هنا تيكونوا محسوبين. يعني تيكون محسوبين، تيقول لك مثلا في التمرين ولا في الدوكيمون في الوطني تيقول لك مثلا ليكزيستونس دو 20 20. دونك انت هنا الا قال لك ليكزيستونس دو هنا، ليكزيستونس دو دو هنا. يعني بالنسبه لي ريجيم ساهلين باش نعرف انا. غادي يعطوني واحد الدوكيمون في الوطني غايقول لي جبد لي الريجيم. كانت شركه وحده اللي كاينه في السوق دونك راك في مونوبول، كانوا جوج شركات ديوبول، كانوا ثلاثه الفوق محسوبين دونك راه اوليغوبول. اما هنا بالنسبه للمارشي الكونكورونس، شنو هي لا كونكورونس؟ هي المنافسه. يعني شنو هي كونكورونس؟ يعني منافسه، يعني كاين بزاف. دونك هنا تلقى لي، دونك هنا بليزيور فوندور فاس ا بليزيور اشتور، يعني كتلقى بزاف كيبيعوا وبزاف كيشريو بحال السوق مثلا. يعني هذا بالنسبه، يعني شوف الفرق بين اوليغوبول وكونكورونس، ان الاوليغوبول تيحدوا لك في التمرين 15 20 40 60 تيحدوا لك الرقم، اما هنا تيقول لك لي، يعني كيخليوك مبهم. يعني هنا بالنسبه لي ريجيم. دونك حاول نلخص لكم الدرس ديال لو مارشي. دونك عطيتكم ليسونسيال في الكور، شفنا الديفينيسيون ديال لو مارشي. دونك شفنا الديفينيسيون ديال لو مارشي، ياك قلنا سيت ان ليو دو رونكونتر اونتر لوفر اي لا دوموند. دونك شفنا لي كومبوزونت دان مارشي، قلنا لوفر لا دوموند دو البري. شفنا لي تيب د مارشي قلنا كاينين 4، لي ريجيم د مارشي قلنا كاينين 4، وشفنا لي لوا د لوفر اللي هما لي باردون لي لوا اللي هما لا لوا د لوفر ولا لوا د لا دوموند.